هذه الشيلة بمناسبة زواج الشاب عبد العزيز بن أحمد النشمي الغامدي. كلمات الشاعر حسام الزهراني، أداء المنشد فيصل الغامدي. لا دعانا الكفو يبشر وحنا معه، من جدهنا اتجه بسيوفنا اللامعة، لين الدمام من أقبل صف في شارعه، والكفو لا تنشد عنها من وين داره، حطها بذمة إنه غامدي غامدي. يا لا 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 يا لا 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 لا، حطها بذمة إنه غامدي غامدي. ابن ضبيان عزوة كل ونعم وضيف، قوة
شاش راسي بشر وكم ويشهد دمي والكفو لا تنشد عنه من مايد ترح الضغم بأمة النظام اتقامني يا لا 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 يا لا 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 حط الضغم بأمة النظام اتقامني أبتد بذكر ربي قبل بدعا الكلام بعد غذاني للنشمي تحيا وسلام النشمي له من اسم نصيب شافت بالدمام قصرا مشيت أحسب أنه من الترفيه موسم وعيد وذرى للناجم حفلة جعل حطاه سعيد والكفولات نشد عنها من وين دار حط غم ذمة النظام دي غامدي يا لا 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 يا لا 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 حط غم ذمة النظام دي غامدي مرحبا هاي لعد السيلة جنبك أخوك الشجيع البطل ريان بواقفته يعدل بميات رجل وابوكم يفتخر فيكم وسعدك تمل والكفولات نشد عنها من وين الله بركة الله يا ربنا يبارك لكم إن شاء الله ويسعدكم في حياتكم والكفولات نشد عنها من وين دار حط
السطر والكفولة تنشد عن من وين دار الحظ غبت مت النظام دي يا لا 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 يا لا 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 حظ غبت مت النظام دي وابن ضبيان عزوة كل والعام وضيف قوة لا بدت تنوم Yeah.
نبارك العزيز والمسار الجميع وكل من حفظ الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. في هذا المساء الجميل اشارك مجموعه من الشيلات وودنا جميع من في هذه القاعه يشاركنا هذه الفرحه. بندق السير ان شاء الله من بدايه القاعه لين نوصل المسرح. بعد ما نوصل المسرح ولسلوه الصفوف نبدا في الشيلات. فالله يحفظكم نبغى الجميع يشارك. السيوف موجوده وكل شيء موجود ان شاء الله. والله يحييك. اولا نبدا نقول بسم الله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين واله وصحبه اجمعين. ثانيا نقول للعرسان بارك الله لهم وعليهم وجمع بينهم في خير، والله يتمم لنا افراحنا وافراح الجميع ان شاء الله. ونشكر جميع من حضر وشاركنا هذه الفرحه الطيبه، ونسال الله عز وجل ان يتمم علينا افراحنا وافراح الجميع، والسلام عليكم. الف الف مبروك يا عبد العزيز، الله يوفقكم ويجمعكم على خير ان شاء الله، ويجعل الزواج السعاده والهنا باذن الله. الله يوفقكم ويجمعكم ويبني بيتكم على خير ويرزقكم الذريه الصالحه، والف مبروك تستاهل يا عسى. بسم الله الرحمن الرحيم، اولا نبارك للعروسين ونقول بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير، والله يرزقهم ذريه صالحه تقر بها اعينهم وتسعد بها نفوسهم، والله يديم الافراح عليهم وعلى عوائلهم وعلى الجميع وجميع الحضور. ونقول ان شاء الله العقبه والافراح للجميع الحاضرين والاولاد الشباب ان شاء الله كلهم نحضر افراحهم. بارك الله ويتمم زواج على خير ان شاء الله. الله يمسيكم بالخير، ونقول العريس هذه الليله بارك الله له وبارك عليه وجمع بينهم في خير، ونتمنى له حياه سعيده وبرفق والبنين ان شاء الله. بارك الله لك يا عبد العزيز، والف مبروك الف الف مبروك، والله يعطيكم العافيه جميعا. Thank you.
Oh,
شافت بدر